لا، le prix par rapport l'extérieur لنا c'est moins cher. نحن نبيعوه 200 250 الف le gramme. Par contre في l'Europe تلقاه 30 اورو حتى 40 euros le gramme، و ça dépend est-ce que c'est سما طبيعي ولا لا، en bio ولا لا. نحن ما نحطوش فيه les produits chimiques، ni phosphate، ni azote، ni les produits chimiques كامل ما كانش. وحتى الماء تاعو ماء تاع الابار، يعني حاجة طبيعيه، ونديرين les études تاعو، عندنا les analyses في l'étranger وعندنا même لهنا. Actuellement الحمد لله كاين un centre de recherche و même temps labo في تابع l'université تاع ورقله. درنا عندنا واحد شهرين ملتقى في الجامعة تاع ورقله وفيما يخص النباتات الطبية والعطريه، وخرجنا بتوصيات مليحه.